الكلنا نعرفوا وقت العبد يحب يولي فنان ولا يولي غني راب يفركس على الشهرة وحب الناس، اما بصراحة ما فهمتش وليد النهدي شنو يحب بالضبط. توا اغنية bitch صحيح عملت ال buzz وحطمت الرقم القياسي في ال dislike bien sûr، الا انه وليد رجع لنا بكليب جديد باش ما نظلموش الراجل. وليد النهدي عمل زوز نجاحات في الكليبات الزوز اللي هبطهم. في الكليب الاولاني نجح في تحطيم رقم قياسي في ال dislike، اما في الكليب الثاني اعتدى بالفاحش على اللغة الانجليزية بنجاح. صدقني يا وليد ما كذبش اللي قالك يا غلطه عمري. شنو هالتلوث السمعي بربي؟ Think about me, a hard worker, self-made. I used to work many part-time jobs, so I نحب نعرف شنو ذنبهم اللي صوروا معك الكليب. اما بالنسبة للسيد هذا نحب نقول له راك معلم. وراك انت هو نجم الكليب هذايا. وليد النهدي بوجولي يا خويا نحب نقول لك félicitations، راك ربحت جايزة نتاع اخيب موهبة في تونس، وال stagiaire نتاع لاباس ما كذبش كي قال عليك. لو كان نطبقوا نظرية داروين اللي تقول الانسان اصله قرد، معناها نوفل كان قرد. انا كنت لا لا نوفل وراني تاني صاحبكم ما تحبوش فيها 10 10. انا كنت قرد، انت ما نحسكش كنت قرد، نحسك كنت معزة. صدقني يا وليد بعد ما سمعت الاغنية نتاعك sincèrement شدني crampe في وذني. علاش هكا حرام عليك؟ علاش ركبت stress للعباد؟ العباد دبرمت في جرتك، تبطل سايب عليك. والله انا واحد من الناس مستعد نبعثك، مستعد نبعثك ورا الشمس. وليد في الكليب نتاعو باعثينه للحاكم تقول عليه بابلو اسكوبار. وهو شهرين التالي ماكل ريحه من عند طفله. وليد انا واحد من الناس بعد ما كملت فرجت في الكليب نتاعك اصابني نوع من الدوار واصبحت رؤيتي ضبابية، اصبحت كل المذاقات مرة في فمي واريد ان اعزل في رواق مظلم. برسمي الحمد لله يا ربي معناتها عندي spinner، فهمتني كيفاش باش معناتها باش واحد فهمتني وما ينحي شوية stress معناها. اما بوجولي نحن الشعب التونسي متضامن وعندنا كروح الاخوية وفازات وكل شيء. صحيح وليد ضيع لي 5 دقائق و26 ثانية من حياتي، اما اش نقول نتضامنوا معاه يا جماعة. الناس الكل تمشيو الكليب نتاع وليد النهدي جديد، تلقاو ال lien نتاعو في ال description. نمشيو ونكتبوا له في الكومنتات هاشتاج بطل الراب. ان شاء الله يطلع عجبكم الفيديو نتاع اليوم، ما تنساوش تعملوا like على ال page فيسبوك نتاعي، وكان عجبكم الفيديو زاد كيف كيف ما تنساوش تعملوا عليه like، بارتاجيوه مع اصحابكم على الفيسبوك، ماذا بيا يوصل لوليد النهدي الفيديو هذايا. وما تنساوش باش تعملوا abonner لل chaîne يوتيوب نتاعي كان ماكش عامل bien sûr، وفما كان ناقوز صغيرون هذاك انزلوا عليه هاكا باش ما عادش تفلتوا حتى فيديو من الفيديوهات اللي باش نهبطها prochainement. Sinon بقى لي كان نقول لكم ميرسي خاطركم صرتوا معنا هوني من الفيديو، à bientôt في des vidéos اخرين. ميرسي بسلامه. كيكون مش بدي don't ask me why راد سموشن وايت يحجم يا خي نبارة fly like a butterfly ما تنجمش توقفني. I'm so high nigga I'm so high I'm so high nigga I'm so high I'm so high nigga I'm so high I'm so high nigga I'm so high.